العيد كامل شعركم يخرج رطب ومسبسب. الله الله، اقوى كيراتين طبيعي للشعر بمكون اللي هو القهوة. القهوة بزاف مليحة للشعر، راح تمد لك اللمعة، ترطبو وتنعمو. جيبي لي شوية قهوة طيبيها عادي كيما طيبي القهوة باش تقعدي لي راسك مور الفطور، وعمريها في كاس كيما هكا، خليها حتى تبرد تماما. بعدها جيبي لي كسرونه وحطي فيها القهوة اللي طايبه بدون اضافات كيما راكي تشوفي هكا في la vidéo. بعدها تبداي تضيفي عليها النشا، حطي 3 مغارف تاع نشا كيما راكي تشوفي هكا صغار، واذا خدمتي بالمغرف الكبيرة ديري مغرفه ونص. ماذا بيا تركزوا معايا، وخلطي بارد في بارد. هذا الوصفة الطبيعية هي كيراتين طبيعي بزاف هايل، وروحي حطيها فوق نار متوسطه وبقاي تخلطي هذا الخليط حتى تلحقي لهذا القوام، ما تخليهاش حتى تتماسك لك بزاف. هذا القوام هو القوام المثالي اللي تقدري ديري به الكيراتين الطبيعي ديالك. نحطوها في bol كيما هكا حتى تبرد تماما. بعدها باش نقدروا نطبقوها على شعرنا واحد نص ساعة هذا مكان، ونبداو نطبقوا في شعرنا. تطبقي من الجذور حتى للاطراف بلا ما تخافي. هذا الكيراتين طبيعي يوالم جميع انواع الشعر مهما كان نوع الشعر تاعك، حتى لو كنتي صبغاتو. وديري نص ساعة هذا مكان، ركزوا مليح معايا وسمعوني، نص ساعة فقط وتدخلي تدوشي، وراح تشوفي لي شعرك كيفاش يرجع رطب وخفيف ويلمع. الله الله في هذا العيد.